بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، طلاب الأعزاء، طبتم وطاب أوقاتكم وطاب مساعكم إليه. سنتحدث اليوم بإذن الله سبحانه وتعالى عن بناء الفعل الأمر في الحلقة الثالثة من فنون الإعراب في اللغة العربية. تكلمنا في الحلقة الماضية الثانية عن حالات بناء الفعل الماضي، وقلنا أن الفعل الماضي مبني دائما على الفتح أو السكون أو الضم حسب الضمير الذي يتصل به. واليوم نكمل هذه السلسلة التي ندعو الله عز وجل أن تعود بالنفع على الجميع بإذنه سبحانه وتعالى. نتحدث اليوم عن بناء الفعل الأمر، هذا الفعل الذي هو أيضا مبني دائما، ولكن تختلف حالاته عن حالات بناء الفعل الماضي. حالات بناء الفعل الأمر: يبنى الفعل الأمر على السكون، ويبنى الفعل الأمر أيضا على حذف حرف العلة، ويبنى الفعل الأمر أيضا على حذف النون. لكي نستطيع أن نفهم بناء الفعل الأمر على السكون أو على حذف حرف العلة، فلا بد أن نفرق بين نوعين من الأفعال، ألا وهما الفعل الأمر الصحيح الآخر والفعل الأمر المعتل الآخر. وكما اتفقنا من قبل أن علينا أن نحضر معنا ورقة وقلما لكي نكتب هذه الأمثلة بإذن الله. الفعل الأمر الصحيح الآخر الذي أصله في الماضي صحيح الآخر يختلف اختلافا كليا وجزئيا عن الفعل الأمر المعتل الآخر. مثال: الفعل الصحيح الآخر هو الذي ينتهي بحرف من الحروف الصحيحة، والفعل المعتل هو الذي ينتهي بحرف من الحروف المعتلة. لم نفعل شيئا، فقد فسرنا الماء بالماء. الصحيح هو ما كان آخره حرف صحيح، والمعتل هو ما كان آخره حرف معتل أو حرف علة، ولكننا لابد أن نوضح أن الحروف العلة في اللغة العربية جمعت في كلمة واي، الواو والألف والياء. فمثلا فعل مثل كتب آخره باء فهذا حرف صحيح، ترك آخره كاف هذا حرف صحيح، قطع آخره عين هذا حرف صحيح. قطع، اكتب، افهم، اترك، اجعل، احترم، هذه أفعال من الأمر المبني على السكون. لماذا؟ لأنها تنتهي بحروف صحيحة. أما الأفعال التي تنتهي بحروف صحيحة تحدثنا عنها وقلنا أنها مبنية على السكون. أما الأفعال المعتلة الآخر مثل دعا تتحول في الأمر إلى أدعو، وتتكتب إزاي؟ ألف دال عين. وعلى هذه الصورة أتى قوله تعالى: ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. يبقى الحكاية كلها إنك تستطيع أن تفرق بين الصحيح والمعتل. فمثلا قضى فعل معتل الآخر، آخر حرف من حروف العلة التي اتفقنا على أنها الواو أو الألف أو الياء. إذا أتيت به في الفعل الأمر تقول كما جاء قوله سبحانه وتعالى: اقض ما أنت قاض. اقض ما أنت قاض كتبت إزاي؟ ألف قاف ضاد، اقض بالعدل. وأين حرف العلة؟ حذف لأنه فعل معتل الآخر يبنى في الأمر على حذف حرف العلة. إذا كان الفعل صحيحا بني على السكون، وإذا كان الفعل معتل الآخر بني معنا على حذف حرف العلة. اكتب هذه الأمثلة: سعى تتحول إلى اسعى، قضى تتحول إلى أقضي، نهى تتحول إلى انهى، دعا تتحول إلى ادعو، جرى تتحول إلى اجري، اتقى تتحول إلى اتقي. مع ملاحظة أن الأفعال التي يحذف منها حرف العلة تحتفظ بحركة حرف العلة المحذوف، فإذا كان ألفا وضعنا على الفعل فتحا، وإذا كان واوا وضعنا على الفعل ضمة، وإذا كان حرف العلة المحذوف وضعنا على ياء
وضعنا على حرف الآخر الفعل الكسرة. مثل إيه؟ حمى احمي، قضى اقضي، دعا ادعو، اتقى اتقي. هذا هو الفعل الصحيح وهذا هو الفعل المعتل. أما الفعل الأمر يبنى أيضا على السكون في حالة قيلت في بناء الفعل الماضي، وهي إذا اتصلت به نون النسوة. هذه النون التي تجعل الفعل الماضي مبنيا على السكون، وتجعل الفعل الأمر مبنيا على السكون، وتجعل الفعل المضارع مبنيا على السكون. هذه الأفعال الثلاث تبنى على السكون عند اتصالها بنون النسوة. أقول: أيتها الطالبات افهمن الدرس، أيتها المعلمات اتقين الله، أيتها الأمهات ساعدن أزواجكن على العمل. ساعدن فعل أمر مبني على السكون، ربينا فعل أمر مبني على السكون، اتقين الله فعل أمر مبني على السكون. الحالة الأخيرة وهو بناء الفعل الأمر على حذف حرف العلة إذا اتصل به ضمير من الضمائر الثلاث التي تتصل بالفعل الأمر: ألف الاثنين، نون النسوة، ألف الاثنين، واو الجماعة، ياء المخاطبة. لأن الفعل الأمر لا يتصل إلا به 4 ضمائر فقط. نون النسوة قلنا عليها أنها فعل أمر مبني على السكون، واو الجماعة وألف الاثنين وياء المخاطبة تجعل فعل الأمر مبنيا على حذف النون. تقول: اكتبوا، اكتبا، افعلا، افعلي، انهضي. وعلى هذا الأساس إذا أردنا أن نقارن بين بناء الفعل الأمر والفعل الماضي فيما تشابه فيه أنهما مبنيان، وفيما اختلف فيه حركات البناء الفتح والسكون والضم في الماضي، السكون وحذف حرف العلة وحذف النون في الأمر. وعلى هذا الأساس إذا أحضرنا لكم مثالين كلاهما اتصل بواو الجماعة: أيها الطلاب أخلصوا في عملكم، فعل أمر، أسمع أحد الطلاب يقول: مبني على حذف النون، نقول: أصبت، الإجابة صحيحة. أما إذا أخبرنا أن الطلاب أخلصوا في عملهم بالفعل الماضي الذي يدل على الزمن الماضي، فإننا نقول أنه فعل ماض مبني على الضم لاتصاله بواو الجماعة. واو الجماعة تتصل بالفعلين، الماضي تجعله مبنيا على الضم، والأمر تجعله مبنيا على حذف النون. نبشر طلابنا الأعزاء أن الحلقة القادمة في إعراب الفعل المضارع تفصيلا بين البناء والإعراب، ثم الحلقة التي بعدها إن قدر الله لنا بمشيئته أن نحيا إلى الحلقة الخامسة فإنها ستكون مراجعة على إعراب الأفعال الماضية والمضارعة والأمر. أقول قولي هذا وأدعو الله سبحانه وتعالى أن يجعل أعمالنا خالصة لوجهه، وأن يجعلها في ميزان حسناتنا. وفقكم الله إلى ما فيه خير بلادكم وخير أهلكم، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.